الشاه. العوض بسلامتك يا بيازيد، مشي حالك. هالحكي هاد يا إبراهيم وجهه لمولانا السلطان. الشاه مات. أوه، أنا شلون غلطت هيك غلطة؟ مع هيك لازم تعترف يا مولاي، على شوي أنا كنت رح فوز. لما بتخسر أكثر من مرة صدقني النجاح بتصير قيمته أكبر. يلا تفضلوا على السفرة. منيح اللي عزمتنا يا مولاي، من وقت طويل ما اجتمعنا كلنا هيك مع بعض. يا ريت لو جوهرهان كانت هون معنا هي كمان. بظن انك نسيت يا اخي انه اخونا السلطان مراد هو يلي امر بقتل زوجها. كيف بدك اياها تقعد معنا على السفرة؟ احكي بأدب يا قاسم، انت عم تتجاوز حدودك. شلون بتحكي هيك قدام مولانا السلطان؟ هذا الكلام مو كلامي انا يا بيازيد، انا قلت الكلام يلي عم تفكر فيه جوهرهان، والا انا بعرف انه هالكلام اكبر مني. بيازيد، الاكل برد. جوهرهان، خلص حبيبتي بكفي بكي، قومي نامي وارتاحي شوي. أنا شلون بدي نام؟ ما رح تغمض عيوني إلا إذا متت. وجع قلبي مستحيل يخف إلا إذا متت. معقول ما شفقتوا على بنتكم وحفيدكم؟ فهميني شلون طوعك قلبك تعملي هيك؟ أخوك السلطان عاقبه لأنه خان الدولة، أنا مالي دخل. مستحيل صدق هالحكي يا أمي. شو مفكرتيني بنت صغيرة؟ حتى الشمس ما بتطلع بدون موافقتك أنت. أخي السلطان مستحيل ياخذ هيك قرار بدون رضاكي، ما بيقدر. أكيد أنت وافقتي على هالشي. السلطانة ما لها علاقة بنوب باللي صار يا جوهران. أنا قررت أعمل هيك وقتلته بإيدي. شوفي سلطانة، وانت ليش عم تبكي؟ ولا شي ولا شي حبيبي، لا تخاف. قوم معي اليوم رح تنام عندي بالجناح. تصبح على خير مراد. وانت من أهل الخير. جوهرهان، بعرف انك كتير متضايقة ومو حابة تشوفيني، بس تأكدي انه الوقت كفيل يداوي كل الآلام، وأنا بوعدك أعمل كل جهدي لحتى أسعدك. بدي تسمح لي ارجع على قصري يا مولاي. أنا مستحيل أبقى بهذا القصر، ما بقدر أكون بنفس المكان مع نفس الشخص اللي قتل زوجي ويتم ابني. ما رح اسمح لك بهالشي، هون مكانك ونحن عائلتك.